بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. زبائننا الكرام متابعينا الأوفياء، نعتذر على انقطاع البث خاوتنا، رانا عاودنا ولينا live. هذا وين راه بدا خاوتنا، طلعوا لنا partage le maximum قد ما تقدروا، طلعوا لنا ال live هذا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. طلعوا معنا خاوتنا، رانا متواجدين داخل ولاية سطيف. عندنا زوج محلات، محل في بوعروة en face وكالة موبيليس، محل في لاندريولي امام l'arrêt تاع عين طريق، محل في عين رنات، ومحل في بلديه عين روا. اطلعوا معنا خاوتنا وكثرنا partage le maximum قد ما تقدروا، بارطاجيونا ال live هذا. اللي تكومونتي بزاف، بارطاجي بزاف، زوج الوالا عندهم cadeau cadeau. كثرونا ال partage خاوتنا. دخلت سلعه خاوتنا، دخلوا les nappes، دخل بيرهام هذا خاوتنا، هذا عنده وقت ما دخلش هذا. les couleurs تاعو شابين هذوم جاو. بارطاجيونا ال live le maximum le maximum le maximum. واسمه ورا ياسين، قال لك دير لي dédicace بنتي يا فؤاد. ياسين قال لك الطفلة ظل تفرج في ال live، قلت له كل يوم نشوفك في ال live وما ديرليش dédicace. اطلعوا معنا خوتنا، بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live le maximum قد ما تقدروا خوتنا. خوتنا دخلنا bottes، ربي يبارك، قوة تحفة ما شاء الله. les couleurs تاوعو ربي يبارك مخيرين بالحبه هذو خوتنا. خوتنا les couleurs dédicace زكية زكي والطفطفه الوعره هذيك، ربي يحفظك ان شاء الله. خوتنا بارطاجيونا قد ما تقدروا خوتنا. ال bottes هذا راه متوفر ب quantité كبيره، les couleurs كامل، tissu فيتنام هذا خوتنا، ما يديرش الحساسية ال tissu تاعو. اطلعوا معنا، فيه ال blanc، فيه ال gris، فيه ال rose، فيه البيج، فيه ال marron، فيه خوتنا فيه. اطلعوا معنا وكثروا لنا ال partage. ها نحلوا دوك نبداو لهم من هي ونجيو نعطي لهم à peu près باك واش كاين. عادل. طلعوا معنا خاوتنا، طلعوا معنا وكثروا لنا partage. كاين الفيرساس الاخرين حتى نديروا لهم les prix وهذاك. كاين واحد من الحيوان. خلاص دوك هاي قال لك علاوه فيها سومه تاع عيد، فيها ال solde. خاوتنا اللي راهم معنا كثروا لنا ال partage le maximum قد ما تقدروا، فيها ال solde. دخلنا ال bottes هذا تاع عمي فلاورز هذا خاوتنا ربي يبارك مولاه يتحف ويزيد. هذا ننصح به كل وحده تحب les bottes هذو العفايس هذو. هذا ربي يبارك دوك نفتحوه وتشوفوا. تاع العنبه ما درت لهمش شي. هذاك تاع الشجرة هذا خوتنا. Dédicace عمي السعيد، ربي بركة كبيرة. خوتنا ال bottes هذا تاع الشجرة راه دخل ومتوفره ب les couleurs كامل. هاي تشوفوا ال gris تاعو الله يبارك واش باهيه، فيه البوردو، فيه ال rose، وفيه ال blanc cassé هذا والبيج. ها دخلتنا خوتنا السلعة مخده، غلاف مخده هذه خوتنا تاع باكستان هذه خوتنا، غلاف مخده اللي عنده الحساسية وكذا ومنه ومن هي. انا ننصحو بهذه. هذه كاينه موديل يدير زوج ب50 كبيرة شوية وافيه ها كيف تجي، وكاين موديل يدير زوج ب40. هذه فيها بزاف les couleurs وراهي متوفرة في المحلات الكل. ارواحوا خاوتنا ديو منها. هذه خاوتنا غلاف مخده اللي عنده الحساسية كذا من هي يجي يدي من هذه. ارواحوا خاوتنا خيروا منها. ال cadeau تاع اليوم فيها بالك نعطيهم واش قلت لي كاين؟ واش كاين؟ خاوتنا شوفوا ال bottes هذا نبداو لهم منا بالبايط هذا ونروحوا لل rideau. والله نبداو بال solde. احنا ديما نبداو بال solde. نروح نبداو بال solde. اعطيني تشوف ال rideau واش فيه solde. ال rideau واش فيه solde؟ شوف كاينه هذيك تاع الفيرساس. خاوتنا دخلنا rideau فيرساس، les couleurs كامل متوفرين ربي يبارك. هذا تحفة فنية خارقة، مخيط وافي. شحال كيل؟ شركة طنوار حددني عن شحال كيل على هذا؟ هذا 2 متر 50، مترتين ونص، والعلى تاعو مترتين و80. هذا مترتين و80 وبالفيرساس وجاي في ال simple. هذا خاوتنا اللي يحبوا ال simple. شوفوا ال filet تاعو كيفاه جاي. شوفوا خاوتنا مترتين ونص، بصح حنا نقولوا مترتين ونص شنو وافي زايد على المترتين ونص. هذا شحال درنا له علاوه؟ شحال درنا له هذا عدله؟ فيه les couleurs، فيه les couleurs خاوتنا، فيه ال gris، فيه البيج، فيه ال rose، فيه ال marron، فيه les couleurs بزاف. وطلعوا معنا ال live بدا يطلع على جاو الزباين تاعنا. 120 هذا خاوتنا، 120 الف، مترتين ونص وافي خاوتنا زايد على المترتين ونص. فيه les couleurs. ولولا هذا شحال؟ هذا شحال لولا فؤاد؟ هذا خوتنا 180. شوفوا ربي يبارك، مترتين ونص وافي ربي يبارك. العلا تاعو مترتين و80 ب 180، ب 180. design ثاني بالفيرساس خاوتنا ربي يبارك. هذا عنده tissu خير من الاخر تاع 120. نعطيها لكم من الاخر. زيد واش راني الاخر خاوتنا دخل واش هذا؟ قال لك علاوه هذا ال surprise. شحال درنا له هذا علاوه؟ شحال؟ شوف هذا المليح الوافي فيه مترتين و80. مترتين و80، هيه، مترتين و80. هذا chargé خاوتنا، هذا جاي chargé، هذا chargé وعلى قال لك solde. قد كنت تبيع فيه؟ هذا 260، 240، قد هذا مش كيما ال chargé هذاك. شحال هذا؟ شحال؟ chargé normalement كان يبيع فيه 260. 260 normalement، 230 خاوتنا، 230. من تكبر شي. خاوتنا، هذا ال chargé مش كيما هذاك تاع 260، هذا باهي عليه، هذا كيما تاع 280. هذا شوفوا ال qualité تاعو. هذا 230، 230. فيه les couleurs، فيه couleur وحده تبدل في ال design برك. زيد، وشني الاخر؟ ثم نبداو من البيرهوم خوتنا. دخلنا البيرهوم، هذا ربي يبارك 1,230,000. وهاو كيف يجي، هذا تركي 100%، يجي كيما راه في الفوتو، يجي كيما راه في الفوتو. 1,230,000، 1230,000. فيه ال gris وفيه ال rose، وهذا كيف كيف ثاني 1230. فيه ال vert هذه، او كاين salon marocain تاعها، tapis تاعها، هذه دخلت tendance. وفيه ال rose هذه، وفيه هذه كاباتشينو هذه. هاو كيف يجي خاوتنا، كيما في الفوتو هكذا يجي. هذا خاوتنا 1230. دخلتنا الزوره هذه خاوتنا، parfumée بال boîte تاعها، les couleurs شابين في ال rose، في البيج، كذا منا من هيه. ها هذه شحال درنا لها؟ 730 خاوتنا، 730. هي parfumée هذه خاوتنا، 730. parfumée على تنفنف، قال لك تنفنف. هذه 730 خاوتنا، وبالتحفاره خاوتنا، محفره ربي يبارك، وال brillant تاع الشعرة ما شاء الله. شوفوا ال face تحتانيه تاعها خاوتنا. هذه ارواحوا profitيو منها، العرايس اللي راهم يجهزوا، ارواحوا خاوتنا نتهلاو فيكم باذن الرحمن. سلعه وسومه ومعامله، هذا هو الهدف تاعنا احنا في الخدمة هذه. احنا نخدموا صح، الانسان ما يكذبش، بصح الهدف تاعنا باه نبازيو الزبائن تاعنا يكونوا راضيين علينا هي السلعة والسومه والمعامله، هذو ثلاث حوايج. فيها les couleurs، فيها هذيك، فيها هذه، فيها هذه، فيها بالموف، جاية style Burberry design تاعها. ارواحوا خاوتنا اديو منها، واللي ما عجبتهاش ترجعها، ما كانش مشكل. صح، زيد واش دخلنا؟ دخلنا ال rideau هذا تاع الورد، هذا جبناه في العيد، خلاص رانا وفرناه. 260 خاوتنا، 260، 260. فيه مترتين ونص العلا اكل خاوتنا. ال rideau عندنا احنا مترتين و80، اللي تجيها كبير تنقص له. شوفوا خاوتنا الورده تاعو كيف تجي، هذا نقولوا له حنا الورده الخارجه. هاك كيف يجي من تحت، من تحت chargé، في النص ثاني مشارجي، من الفوق خادمينه بالورده هذيك وب la reflet ثاني المليحه. هذا خاوتنا 260. فيه هكذا، فيه هكذا، وفيه بال rose، فيه بالبوردو، فيه les couleurs خاوتنا. هادو les rideaux ما نقدروش نفتحوهم الكل، من بعد ان شاء الله يدخلوا المحلات يتصورهم هادي وتطلقهم في ال page. هذا rideau كوزينه 60,000 خاوتنا، 60,000 تاع تاقة، هذا 60,000 برك. فيه les couleurs كامل هذا خاوتنا، 60,000 فقط. نروحوا لهم لل boutique. ال boutique خاوتنا دخلنا هذا تاع عمي فلاورز، هذا les couleurs اللي الله يبارك كاينه بالك واحد 150 couleur، وكل couleur motif. هذا شحال درنا له؟ 250. 200. هذا كان العام اللي فات 260، دوكا 250. قلنا احنا ان شاء الله بربي على المحل هذا تاع العلمه بركة كبيره، ورانا غير نقصوا، هذا هو الهدف تاعنا من زيدوا يزيد تنقص. قالت لك بلا ما تشرح غني عن التعريف، ما شاء الله، سومه ومعلا. بارك الله فيك اختي، يعطيك الصحه. وهذا الضحى، قلت الضحى قريت طفله. اروح كمل خدمتك électricien. هذا 250، 250 خاوتنا. double face، جاي face imprimé كيما راكم تشوفوا، وتلقاو face uni من تحت خاوتنا. Tissu ربي يبارك، تجيو وتشوفوا، على بالي باللي يعجبكم. تجيب matelassé. matelassé صفر غلطه هذا خاوتنا، والله غتقولوا تاع l'importation. ربي يبارك، شوفوا خاوتنا، صفر غلطه، صفر غلطه، العالميه. وان شاء الله بربي دوك نوليو نروحوا لكم للنجوميه. رانا غير نضحكوا خاوتنا، الله يعطيكم الصحه. الزبين تاعنا كيعودوا راه بورحله قال لك علاوه plombier، علاوه plombier، électricien، يسوق ال marteau، يسوق ال double، يديروا الكل خاوتنا. هام les couleurs تاعو، فيه زوج مخاد، فيه زوج مخاد علاوه هذا يا زوج مخاد، هام ها المخاد فيه زوج مخاد، ومخاد بال matelassé هذا خاوتنا، ماهيش غلاف برك هكذا بال tissu، matelassé. هاك فيه يجي، الله يبارك. وهام les couleurs تاعو، فيه ال gris، فيه ال blanc، فيه ال rose، فيه ال bleu، فيه البيج، فيه ال marron، فيه les couleurs، فيه كل وحده وتحب ال motif تاعها. دخلنا هذا تاع الشجره، هذا خاوتنا. هذا شحال؟ كاين الاني. دوك نروحوا ليه، هي دوك نروحوا ليه. هذا خاوتنا 350، 350. هذا فيه ال rose، فيه ال blanc cassé، فيه البوردو، وفيه ال gris. حلي تشوف ال gris، حلي ال gris. ها هذا خاوتنا 350. هذا ثاني ربي يبارك. حل الباج، نحب ال foncé برك. خاوتنا هذا وافي ربي يبارك و tissu ما شاء الله. هذا موليه ثاني ربي يبارك، يخدم يتقن ويزيد. احنا الهدف تاعنا انه ها هذا jamais قلبونا منه خاوتنا، jamais لقينا فيه défaut، jamais. مولاه نقولوا له يعطيك الصحه. احنا كل انسان يتقن في خدمته نشجعوه، نقولوا له بارك الله فيك. 350 خاوتنا، 350. normalement tissu هذاكم تعرفوه من تحت هاك فيه يجي بال drap، زوج غلافات تاع مخاد و jeté تتعمر وقيله ولا نحاها. Jeté ما كانش، jeté ما كانش خاوتنا. هذا زوج مخاد و couvre-lit متر 22 لا متر 42 تقريبا ب 350 الف. عدله ورا هذا ال rideau والله. هذا فوتناه، هذا يزيد يدخل. هذا يزيد يدخل يومين هذا. اللي بعناه 100000. ها. هذا فاني شباب، هذا فاني affaire تاع عيد. روح حلج خاوتنا. والله ما تولات. هذا عندكم من في الحوانت. هذا 100000 خاوتنا، rideau solde غب 100000. هاك فيجي شبكة كذا منا من هيه، مترتين ونص على مترتين وثمانين، غير ب 100000، غير ب 100000، غير ب 100. ما عندناش خاوتنا محل في العلمة، عندنا dépôt le gros في العلمة برك، نخدموا غير le gros. دخلنا ال bouti هذا في ال uni تاع ال royal. هذا ثاني خاوتنا روحوا ديو منه في ال simple، اللي يحبوا ال simple، ما يحبوش السلك وكذا منه ومن هي. في القاطفه، قاطفه uni، قاطفه uni. هذا متوفرين ها. هذا normalement 300. فهذا ال uni دايرين له 300 ولا 320؟ 300 كان، 320 ولا 300. فيه les couleurs خاوتنا، فيه ال rose وفيه ال marron هذه وفيه الكاباتشينو وفيه ال gris، bien sûr ال gris اللي تحبوها، وفيه ال bordeaux. ال bordeaux تاعو حلو هذا خاوتنا. ارواحوا خاوتنا ديو منه هذا، ارواحوا quantité راهي متوفره. السجادة خاوتنا كاينه بال gros بال détail. هذه تاع ال brodé double face. حلي تشوف حبه على هذه شحال نبيعوا فيها؟ سعر imbattable. فؤاد مطروزه شحال؟ تاع ال brodé 90. اوك غالب. او نقصنا لها هذه، نقصنا لها خاوتنا هذه. شوفوا ربي يبارك بال brodé double face. شوف الله يبارك ها خاوتنا، روحوا ديو منها. شوف الضوء، هذه منها تجي marbré. جايك شغل داك شغل هي. شغل marbré. هذه uni. هذه خوتنا متقونه. هذه ثاني عندنا وقت حنا نخدموا فيها، منين خلاص نزيدو نجيبو فيها les couleurs، فيها ال rose، فيها البيج، فيها ال vert، فيها ال bleu nuit، فيها خاوتنا. هارون نزيدو نديرو لهم affaire. نزيدو شنو الاخر. يصليو ويدعيو لنا اللي راهم مروحين من الحج، الكل يدعيو لنا في الحج. ان شاء الله بربي باذن الرحمن. يدعيو لنا في هذا. نديرو لهم affaire في هذا. سلعه importation هذه مع خالد. هذيك من بعد نديروا لهم عليها live، هذه من بعد نديروا لهم عليها live. هذه خاوتنا تاع قاطفه متوفره، ارواحوا ان شاء الله بربي نتهلاو فيكم. المخدة كاينه. هذه هي البضاعة تاع اليوم فؤاد. خاوتنا هذه هي البضاعة تاع اليوم، يعطيكم الصحة. Sortie de bain وراها عادل. خاوتنا مازلنا sortie de bain ومازالت فوطه تاع البحر. خاوتنا sortie de bain فوطه تاع البحر هذه ما درنا لكمش عليها، دوك نديرو لكم les prix imbattables وقت البحر. خاوتنا ارواحوا ان شاء الله بربي نتهلاو فيكم. هذه خاوتنا 140 الف. حلي تشوف حبه خاوتنا 140 الف، غير ب 140 الف فقط، غير ب 140. سلعه شابه وذوق مميز، سما حنا عندنا الذوق خاوتنا. غير ب 140 فوطه تاع بحر، غير ب 140. كاينه هذه خشينا عليها ب 160. حلي هذه يا صافي، صافي خويا dédicace كبيرة ليك، الله يبارك. ناشطة تهلا فيها فؤاد. خاوتنا هذه ب 160 قدها في الكيلو، شني في ال grammage خشينا عليها. فيها les couleurs، فيها ال rose، فيها هذه تاع la marine، فيها تاع الشجرة، فيها ال arrière، فيها خاوتنا روحوا نتهلاو فيكم. فيها ال vert pistache، هذه غير ب 160. دخلنا sortie de bain هذا اللي تحبوه. هذا خاوتنا انا والله ساعة ساعة نقول لهم ما ديرولوش live. شني الناس اللي ما راهمش بعاد وكذا، ومن اللي بعاد وكذا نديروا لهم باه يشوفوا البضاعة واش عندنا la variété تاع السلعة و les mêmes les prix. حنا ما عندناش مشكل، حنا بالك 0.1% ما نديرولهاش les prix، باقي 99.99 كامل ب les prix. هكذاك فؤاد هرجك تليفون فؤاد. 430 خاوتنا sortie de bain بياسه 430. 430، 430 فقط. حلي تشوف هذا 430 وهذا 520، هذا 520. هذا او فيه la capuche، فيه الحزام، فوطه تاعو ربي يبارك تحفه، وفيه سربي فوطه صغيره. ها هذا خاوتنا 520 الف، فيه les couleurs. وهذا 430 خاوتنا، 430. برنوس الله يبارك وعليه الكلام، qualité tissu ما شاء الله وافي، وفيه les couleurs. وهذا 520 الف، 520 الف. خوتنا ديال البضاعة تاع اليوم، يعطيكم الصحة والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.